وينك؟ بطيتي؟ آخر الحديقة، آخرها آخرها آخرها، امشي بعد بعد قدام جدة، آخر شيء آخر شيء آخر شيء عند السور، قبل السور. هو وينك؟ كاني. شاهة شاهة صبر، شاهة شاهة شاهة، الله يهديك، ايش فيك؟ انت شنو تستغفليني؟ انا غلطانة ولي اسبابي. اسبابك ما لها معنى، انت خدعتيني وما قلتي لي عنها. غلطانة بس لا تكسرين فيني، تهدي المكان وتمشين. من صدق شريفة تبيني اجابلها عقب اللي صار؟ ايه نعم، لان الظفر عمره ما يطلع من اللحم، وهي بنت اخوك غصبا عليك، بتاخذينها وتسكنينها عندك. هالشيء ما يخصك. ما ارضى بغير الحق، والساكت عن الحق شيطان اخرس. اي حق؟ اللي سويته معانا شوية، وانت بعد ما قصرتي تغلطين عليها وعلى غيرها. تدري شو الفرق اللي بينك وبينها؟ ان هي مو قادرة تنام وحاسه بالذنب، وانت من يعلمك غلطك. انت ما تعرفين شيء شريفه. شاهه ترى دلال انسانه طيبة ومؤدبه، لا تخلينها تعيش مع ناس يدمرونها. تبي الاحتواء، لا تخلينها تلجأ حق ناس غيركم. انا ما قلت لك سامحيها، ولا قلت لك ارضي عليها، ولا كلميها على طبيعتك. فتشي لها بابك، ما تدرين باكر تقعدون مع بعض وتحلون هالنقطة اللي بينكم. حياك، تعالي مسوي هالقعدة عشانك، هالجو الحلو. تعالي يلا، حياك حياك، قعدي. هاك صبي حق عمتك قهوة، صبي لها. ايش فيك؟ نقعد نسولف تطمش، جو يهبل. ها طاوليها. شربي ام حلبتك، شربيها شربي لا تبرد، الحليبه تهبل. هيله.